المهم السلام عليكم. واش الدراري، واش التيزيزات صافا مزيانين بخير؟ اش كتعاودوا؟ غيبنا عليكم بزاف وباقي غادي نغيبوا عليكم. المهم الخوت، جيت نعاودكم قصه كملت الفيديو اللي كنت نزلت الاخر. انا اخر فيديو اللي كنت نزلته في فرنسا. المهم جيت نعاودكم شنو وقع لي في فرنسا، مشكل اللي وقع، كارثه عظمى ماشي مشكل. خليكم معنا انا نعاودكم المشكل شنو هو. المهم الخوت، ما تنساوش تابوناو معنا و تبارطاجيو معنا. بغينا خوتي كاملين نوصلوا بغيت نوصل 1000 ابوني، فهمتي؟ يلا دابا 300 ابوني، بغيت نوصل 1000 ابوني. المهم الخوت خليكم معنا انا نعاودكم شنو وقع دابا كامل. المهم الخوت نجيبي واحد الوراق كدا باش نوريكم شنو كاين ونكمل معكم الفيديو. يلا الخوت خليكم معنا. المهم الخوت، ها الوراق اللي جبت. المهم هاد الواقع نقولكم شنو فيهم ونعاودكم شنو وقع كامل. واحد كارثه وقعت لي. المهم الخوت، المهم نعاودكم النهار الاول اللي مشيت نطلع من فرنسا، نطلع من بروكسل. اول نهار بغيت نطلع فرنسا. المهم مشيت قطعت بي، ما كاين والو، اون فورم عادي كيف ما شفتو ديك الفيديو تاع نقطع بي. قطعت وكدا وجيت، ما كاين حتى شي حاجه، ما وقع والو. شباك الطريق واحد نهار السبت في الصباح عادي، ما كاين والو. وصلنا فرنسا في 12 ديال الليل في فلونتيرا، يعني في لاخاط اسبانيا، في ايرون، في سان سيباستيان. مور سان سيباستيان كاين واحد المدينه ايرون، تما في كتجبر فلونتيرا فرنسا وفلونتيرا ديال ديال اسبانيا. كتجبر فلونتيرا فرنسا وفلونتيرا اسبانيا، يعني بحال نقول ماشي الديوانه، يعني باش تدخل يعني الدوله كتجبر بحال لوتوروت، كيشعل لك باراج كتدخل كتجبر الديوانه الفرنسيس. ديك الساعه كيوقفوك، فهمت؟ ما غيكتوقف ما كيتوقفش ديك النهار، توقف طلبوا منه يعني المهم باسابورتيس ديالكم وفهمتي. طلع فرانسيس الطلعه الاولى قال لهم طلعوا وقفونا، قالوا لنا باسابورتيس ديالكم. قلت له بيردون سي بابيلس، يعني انا بلا ورق، فهمتيني؟ سي بابيلس. قال لي كلارو، قلت له سي، فهمتي؟ قال لي شي ورقه ديت واحد شهاده سكنه اسبانيا. شني ملي قلت له شهاده سكنه اسبانيا غدني اسبانيا، فهمتي؟ نفلونتيرا اسبانيا. ديك الساعه خرجني غير واحد باسا ستيت، فهمتي؟ واحد باسا قاده كيجوزك غير منو كتخرجي من ديك الديوانه، غير من ديك باب لوطور اللي كتعلى، هي ديك الباريره كتجوز منها وردونا اسبانيا. ردونا اسبانيا، قدمونا اسبانيا عملوا معنا حتى حل، قالوا لنا صافي نطلقوكم تمشيو بحالكم. انا ميطلقوني نمشي بحالي، انا واحد 3 دراري، انا واحد 2 دراري. واحد داوه وواحد طلقوه بقى معايا، ديك الواحد بقى معايا. المهم خليها هيداك، طلقوه ومشينا انا وياه، قلنا غادي نرجعو ندخلو لفرنسا باي طريقه. باتنا ديك الليله في الزنقه، برد. المهم ناس سان سيباستيان، ناس دبيلباو، هما عارفين اللعبات كتكون تما، وفي ايرون كيفاش عامل البرد تما. المهم باتنا ديك الليله في البرد، صبرنا ما كاين والو عادي. لا غدا طلعنا لديك المدينه فين حيت طلقونا في واحد الغابه. من ديك الغابه خرجنا لرجلنا طلعنا السينترو ديال ديك المدينه. السينترو ديال ديك المدينه بقينا كنباقشوا على شي مغاربي دخلنا فرنسا حارق، فهمتي؟ دخلنا يعني بشي طريق ما عرفش. المهم ديك الطريق اللي كيجوزوا منها الخباطه، الناس د الحشيش وكذا. كنت غابندو، قلت صافي المهم انا غادي نتوكل على الله وغادي نشوفوا شي واحد. داكشي اللي كان شفنا واحد باكستاني عنده اسبانيولا، بدا كنضحك. واحد عزي، ديك عزي جا عندنا قالنا ندخلو. قلت له دخلونا مع عزيوس. حتى شي 8 د العشية، 8 ولا 8 و4 عايدة دخلونا. دخلنا خلصنا 1000 درهم، 1000 درهم باش يدخلونا لفرنسا. فوتونا غير فلونتير، خلصنا 100 اورو، 1000 درهم ودخلونا فرنسا. يعني حنا اسبانيا يعني في بلاد حارقين، وكندخلو لدولة حارقين، يعني حارق من المغرب اسبانيا وحارق من اسبانيا فرنسا، ويعني هادي هي الحياة، فهمتي؟ دخلنا حارقين من بايون، واحد المدينة اسمها بايون. مشينا دخلنا ديك الليلة في 12 ديال الليل، عاود دخلنا شي 8. المهم بقينا هيداك، دخلنا وصلنا تمايا، فهمتي؟ مشينا مع واحد خينا، بقينا معاه ديبانينا مع ديك النهار.
ديك يعني ب8 في ديك الايام، في ديك المومنتو هذاك في 12 د الليل قالنا صافي سيرو بحالكم في 12 ما جبرنا فيه نمشيو. ديك صاحبي عيطتلو خالتو صيفطتلو شي فلوس، باتنا في اوتيل، باتنا في اوتيل لا غدا مشينا نقطعو بيي جبرنا شي بيي، قالوا لنا عاوتاني لا غدا عاد كاين بيتني الليل. حنا شنو قلنا غادي نمشيو من بايون الليل، من الليل غادي تخرج عندنا لا فامي ديالو، غادي ندخلو من الليل من بروكسل من بلجيكا. هادشي النية ديالنا حنا فهمتي، قلنا صافي هادشي اللي غيكون ان شاء الله مزيان فهمت. ملي مشينا ندخلو بغينا غير ندخلو الليل ما كاين لا ليل لا والو، باقي في بايون يعني. يلا دخلنا من بوردو، دخلنا من بوردو حنا نجبرو الديوانة واقفين الباراج، وقف طلعو باسابورتيس باسابورتيس، ما عندنا شي باسابورتيس، ما عندنا لا ورقة لا جوج. شبرونا شني غنعملو شني غنعملو شني غادي نعملو، الحل ما كاينش الحل. داونا نسينترو نتسماين عندو نسينترو يعني الكوميساريا، داونا نسينترو فهمتي، واحد بلعة الاسئلة. شبرونا في 11 د النهار حتى لواحدة د الليل. صاحبي ما عرفتش في مشى، انا هبطوني من بوردو تا اسبانيا، تا ديك الفلونتيرا اللي قدموني عندها في الاول هادي تنتماه. هبطوني عندها، قلت صافي انا غادي نمشيو دابا نشوف كيفاش نفك المشكل. بقيت كنهضر مع اسبانيول، ما عنديش اللغه، غير كنتقاتل كنوصل يعني عندي كلمات بزاف، ولكن ديك الكلمات ملي كنطقهم كتجي كلمه مفارقه، يعني كلمه مدرسه، يعني مكاينش ديك مثلا من الى، كنقول من الى عن على بحال هادوك، هذاك ما عنديش بزاف يعني مكنعرفش نشري فهمتيني. قلت صافي غادي نشوف شنو انا من دابا نفك المشكل ديال. ضربت عندهم يومين كوميساريا، يومين والنهار الثالث باش تلقوني بات النهار الاول ديك ليله، ولا غدا يعني 3 ايام بات معاهم. تكارفيس تمرميت. مشكله هي هادي، الكارثه العظمى هو هادشي اللي غيوقع لي دابا. قالوا لي غادي نطلبوك بشي حاجه، شكرا يعني ميرسي يعني موتو غراسي. الي بيرو خصك تفيرمي على شي ورق، هاد الورق شني فيهم؟ جابوا لي مترجم ومحامي وقاضي والخويس، يعني افوكادو وتراديكتور والخويس، يعني محامي ومترجم وقاضي جالسين. هيدا قال لي هذا فلان هذا فلان هذا فلان ديك اللي سميتكم، هذا وهذا وهذا. قلت له واخا يعني قاضي ومحامي يعني شنو عامل انا فهمتيني. قال لي اول حاجه انتينا في ارض ماشي قانونيا. المهم خليكم معايا وانا نوريكم هاد التغييف، هاد الجمله وتشوفوها. يلا الخوت. المهم الخوت كيف ما شفتوا قراو التغييف هذا، غاية مدة فك كدا 35 بسبب تواجدك بشكل غير شرعي على الأرض الوطني. هاهما عاملين لي هنايا، عاملين ليها فاينة الدوار فهمتيني يعني. ها هي إلا كيما كتشوفو التغييف هذا يعني سبب تواجدك بشكل غير شرعي على الأرض الوطني، عاملين لي الدوار على هادشي. المهم هي هاد الواقع فيها بزاف، جابوها لي بالعربية وفرونس واسبانيولا كيما كتشوفو. ها هي ولكن انا هادشي كامل ما عندي حتى شي، هادو كاملين مشاكل كيعملوهم الناس يعني بلا، يعني مشاكل بنادم بلا ورق كيكون يعني كيما هاد كيسرق دابا عاملين السرقة ومهم بزاف الحوايج. ولكن انا هادشي كامل ما عندي حتى دخله فيه، بحال اللي عامل لي الدوار انا مشكل واحد فهمتوني يعني هاد المشكل. المهم هاد المشكل واحد هذا كيما وريتكم ديك الورقة ديك، هذا ها هي ديك الورقة، ها هي اسبانيا وكذا. المهم هاد المشكل واحد شنو نعملو ليه فيه؟ 3 سنين ما ندورش في اوروبا كامله، 3 سنين ما ندورش في اوروبا كامله. قلتلهم علاش؟ دابا دا محامي كيهضر معايا فهمتيني، يعني محامي قالوا لك يعني 3 سنين ما تدورش في اوروبا. قلت له علاش؟ ما عملت حتى شي حاجه يعني، انا ماشي قانوني في هذا الارض يعني شي حل يعني ماشي يديوني يعني 3 سنين ما ندورش في اوروبا. انا ما فهمتش قصدو يعني. انا كان باسبانيولا كنسمع فلان عملوا له واحد اللعبه، انا نقول لكم اسم. انا قلت يعني ما ندورش لا واش وين تجيني من بالي. قال لي عاد دين اكسبوسيون.
قلت له شني؟ قال لي عطيني اكسبورسيون. قلت له شني الحال دابا؟ قال لي 3 سنين ما تدورش في اوروبا. قلت له يعني تينا كتهضر على اسبانيا، نتوما بوليس اسبانيا كتهضروا على اسبانيول، ما كتهضروش على اوروبا، يعني اوروبا انا نطلع بحالي فوقي. قال لي مي هودتي من فرنسا هاد الدوسي ديالك، حبل هاد الوراق. المهم حبل هاد الوراق هنايا، حبل هاد المهم كوارث، حبل هاد الوراق هنايا. قالوا لي مي هودتي من فرنسا عطاوك فرنسا فيرماو على سبورسيون ديالهم هما، وعيطوا من بلجيكا حيت انا كنت طالع من بروكسل. عيطوا من بلجيكا، وبلجيكا عاود ما نعرف شنو يعملوا معاهم، وصيفطولهم ولا شي لعبه. سنات بلجيكا وفرنسا واسبانيا على سبورسيون. انا ما ثقتش بهادشي، قلت غادي نسقسي المحامي جالس. قال لي هذا المحامي ديالك. شوف المحامي، قلت دابا المونتاج معايا، قلت له خا قول له دابا شني الحل. قال لي الحل عطاوني 48 ساعه انا نوريك. قلت لك عطاوني 48 ساعه نوريكم. 48 ساعه فين هي؟ هذا الاسم ديالي، ها هي. المهم الاسم ديالي كما كتشوفوا محمد موسى فارس. المهم دابا كنبقى باش نوريكم ديك الواقعة، ديك المشكل. ها هي كوارينتاي اوتشو اور، يعني 48 ساعة تخرج اسبانيا. قلت له واخا كيفاش عاملين؟ ها هي 3 انيوس، يعني 3 سنين ما تدورش في اوروبا. المهم 3 انيوس ما ندورش في اوروبا و48 ساعة اخويا. قلت لهم كيفاش دابا فين غنمشي؟ قلت لهم دابا فين غنمشي؟ يعني فرنسا ما مشيلاشي، بلجيكا ما مشيلاشي، اسبانيا ما بقاش فيها، يعني شنو الحل دابا؟ فهمتيني؟ يعني شنو المعمول دابا؟ المعمول قال لي هو خصك تفك المشكل باش غنفكو، يعني ما عرفني والو، لا حول ولا قوة الا بالله، ما خدام ما والو، ما عندي باش نشري على الورق، ما عندي لا باش نخلص محامي لا والو. قال لي غا الدولة اسبانيا ولا اي دولة في العالم كتعطيك محامي ديالك خاص، محامي ديال الدولة. قلت له محامي الدولة ماشي محامي الدولة. المشكل اللي وقع لي والله انا طاي كتلف لي اخوتي، محامي سترانخيروس، يعني بنادم بلا وقت هو من حقه يمشي لواحد موطا وكيديوك محامي ديالك، يعني صافي محامي ديالك، ولكن ديك المحامي ديالك ما غيجري لك لا على ورق لا والو، يعني ما يقدرش يزولك سبورسيون. يعني خاصك بزز منك تمشي تعدل محامي تينب فلوس وتخلصو باش يزولو لك سبورسيون. باش كيزولوه كيخلصو عليه، يعني قضية عندي دابا محاحة بزاف. المهم الخوت هذا هو المشكل اللي خلاني غبت عليكم بزاف، حيت تشبرت في فرنسا وتشبرت في اسبانيا. المهم قلت واحد التمرميده العذاب، تكرفصت بزاف دابا. المهم الخوت، المهم دابا رجعت باش هاد الفيديو باش نقول لكم شنو نعاودكم شنو وقع، حيت انا رجعت كنشارك معكم حياتي، يعني كنعاودكم كلشي، ما كنخبي عليكم والو. اي حاجه كتوقع لي كنقولها لكم، يعني باش تعاونوني نفوجو نفاجئو، يعني باش نبدلو روتين. انا الفلوقات عدلتهم غير باش نبقى نبدل روتين، نبدل الهضره بنادم، نبدل السيستيم. يعني الهضره بنادم طلعت لنا في راسنا، يعني كنبغيو نبدلو. شنو قلنا؟ نعدلو هاد الفلوقات نبقاو نضحكو. تحديات نشاط صدق، ما كاينه تحديات ولا والو، مشاكل مشاكل مشاكل، يعني غير قضيه مزيره بزاف. المهم الخوت دابا غادي نغيب عليكم ما حتوياش. المهم الا كان شي حاجه نقدر مثلا فهمت، الا كانت يعني عندي شي جلسه ولا شي حاجه نقدر المهم الا صورت شي هيدا. المهم انا نعاودكم شي حاجه. دابا جبرتوني اليوم مشيت عند المحامي وجدت له الوراق، واحد الوراق فين. المهم لا تنظمكم ولا حبل عاد الوراق، دابا حنا كنجمعو في الوراق فهمتي. مشيت عند المهم شوف واش تشوفوا الاسم ولا لا. الاسم ديالي تما ها هو محمد موسى فارس، معرفتش واش يبان لكم ولا لا. المهم اليوم مشيت عند هادو، خلصت واحد 70,700 درهم
باش عملت الوكالة المحامي باش يدار باسمي. محامي عامل معاه في العشية دابا جبرتوني، يعني دابا انا كندار معاكم كنوجد الفلوق هذا، وفي العشية ماشي عند محامي. غنشوف شنو غيقول لي عاود، نتفاهم مع المحامي شحال غنخلصو. المهم المهم الخوت، يعني انا رجعت لكم اخوتي حيت بزاف ديال الناس، وما ننساش بعدا واحد الحاجه، الناس اللي كيساعدوني في انستغرام، شكرا بزاف. والله اخوتي ما كنفتحش حيت مخنوق مطرطق، ما عندي لا مشكل ربي اللي عالم الخوت، والله القسم الا ربي اللي عالم. وكرهناش كنا نطلعو نستقرو نضحكو نفوجو ندوزو تما تحديات نشاط نجوزو مع بعضياتنا، وحنا طالعين شويه شويه تنوصلو نعاونو اللي غيجي. المهم احنا مع بعضياتنا، ولكن ما كتبش. ولا الحمد لله، لا تيأسوا من رحمة الله، وإن مع العسر يسرا. وقعنا بزاف د المشاكل، باقي ما وقعت شي حاجه مزيونه، ولكن الحاجه اللي مزيونه ضروري ربي غيصيفطنا، وضروري ربي غيسهل علينا. المهم الخوت، هذا كان هو يعني هذا الشيء اللي كان وقع لي باسبانيا بروكسل. دخلت تكرفصت، بلاتنا في الزنقه، بلاتنا في فرنسا، وجوزناها وجاز كلشي، وخسرنا فيها فلوس بزاف اللي جمعتو في هاد العام وانا هنايا، اللي جمعتو كامل وانا ما خدامش. جمعت واحد البركه قليله وسلفت شي حاجه، صدق كلشي مشى، ما بقى والو. دابا غنعاود مع زيرو، عيطت غير للوالد باش صاغد لي فلوس باش غيقلت لها، وغيقلت هادشي كيف ما كتشوفو. المهم لا حول ولا قوه الا بالله. المهم الخوت، المهم تابونو معنا، بارطاجيو معنا الفيديو، طبقوا لنا ديك سبسكرايب بجيمات بكلشي فهمتي. المهم الخوت، خصنا نوصلو غير 1000 ابوني، دعمونا نوصلو ديك 1000 ابوني. المهم الخوت، ربي يسهل عليكم تا نتوما، باش ما تقولوش اخوتي غالغوبه سهله، غالغوبه ولا ما سهله. واللي ما جال ما عرف حق رجال، واللي ما تكرفش وما تمرمدش وما طاحش وما تزرفش وما عملش بزاف الحوايج، ما غيوصلش وما غيحققش اللي خصو. وحنا الحمد لله بحول الله ربي والله ما يخيبنا، وعندي اليقين ديالي في الله، وعندي احساس باللي ربي غيفرج عليا قريب ان شاء الله. المهم الخوت، نخليكم، تحياتي لكم، توحشتكم بزاف. هاد الفيديو عدلتكم باش نرجع، باش ما حيت غيبت بزاف، وبغيت نرجع غير باش نسلم عليكم نشوفوكم شويه، نلقاو لي كومونتيرات ديالكم، كنلقى لي كومونتيرات ديالكم كنفرح بزاف والله القسم. لي كومونتيرات مزيونين، شكرا لهم. والناس اللي كيكومونتيو كومونتيرات خايبين حتى هما شكرا بزاف، ربي يجازي كل واحد. المهم الخوت، المهم انا اي حاجه توصلت بيها غادي نقول لكم. الفيديو اللي ماجي انا غنقول لكم كيفاش، نعاودكم كيفاش تدخلوا فرنسا بطريقه كيفاش تدخلوا، ما تخسروش فيها فلوس بزاف، وما تبيرديوش، يعني ما تضيعوش فلوسكم وكذا. يلا الخوت، خليكم معنا، ما غادي ما جانا ننصحكم ونعاود لكم اللي وقع، نعاودكم ملي تدخلوا، نعاودكم داكشي باش تزرفت انا واستفدت. ما خصنيش حتى نتوما تعاودوا تزرفوا وتعاودوا تطيحوا في نفس الغلط، طيحت انا ما تطيحوش حتى نتوما. المهم الحمد لله على كل حال. يلا الخوت، ما نطولش عليكم، ما كنسخاش بيكم هديه. المهم الخوت، سمحوا لنا، بيت لا فامي، تحياتي لكم.